السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ورجعت معكم مرة أخرى مع فيديو جديد، وغنتكلم لكم هاد المرة على حلوى ديال النعناع، حلوى زيمينيت. هذه الصراحة بنات واعرة، يعني هي منعشة للفم، يعني كتخلي واحد الريحة زوينة في الفم ديالنا، و وكتمشي صراحة بنات، يعني الالتهاب ديال الحلق، يعني اللي كيكون عندنا ديك السعلة الناشفة، يعني كترطب الحلق ديالنا، ويعني وداك الالتهاب اللي كيكون عندنا. وصراحة بنات انا جربته والله الا يعني حتى الصدر ملي كيكون الواحد سبحان الله عامر، يعني كترتاح داك الصدر وكتخفف، يعني كتخوي الصدر ملي كيكون عامر بداك ما عارفه بهذا الجو اللي عندنا دابا الحمد لله والهواء، كتصفيه يعني وكترتاح كترتاحك يعني. المهم واعره، يعني كنقول انا زعما حلوى انا وليداتي كيحماقوا عليها وكتعجبهم، كيحسبوها بحال يعني بحال شي حلوى، واخا هي صراحه زوينه، يعني صالحه لهم من الحلق ديالهم وكتخلي واحد الريحه زوينه في الفم البنات. ما يلا المهم آه تبارك الله عليكم. و وما تنساوش البنات دعموني، وكنشكركم جزيل الشكر، وكنتمنى يعني يعني الناس اللي يعني اللي مازال ما كيعرفش هاد الشركه ديال دي اكس ان، يعني يعني التحق صراحه بنات والله الا زعما زوينه فيها ما يدار، ولا بالمنتوجات مكملات، لا بالمال كما كنقولوا، كنستافدوا في جميع الحالات صراحه، يعني كنتسخروا في نفس الوقت كنستافدوا من الفلوس ديالهم ومن الصحه ديالهم، الصحه ديالنا اللي كنستعملوا حنا المكملات، والاخص يعني حاجه طبيعيه. والله الا بنات، والسلام عليكم.